السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش تشوفوا كينتي جديد مع فيديو جديد. جودي لو 6 ان 2021 رينيون ان كورس ان 70,000 ديال الاورو في باري فانسن 2100 مترو. دونك قبل ما نشوفوا الكينتي ديال اليوم ندويو على ديال البارح اللي شد شي حاجه بصحه وهنيئا له. دونك 13 3 11 5 غدير اكس هنايا، غتزيد الان سات 10 16 اي 4 الويت كان نو باردون، غتاخد بونيس 4 ديالك فاسيلمون بلا ما تسطع راسك بلا ما والو. بالنسبه لجروب اون لي كينتي فيب صراحه لقيتو هنا مرضنا وتعصبنا، مشى لينا لوردر هنايا. دونك 90 مليون لي دار لوردر 13 اكس 11 اكس 10 3 5 1 7 4 16 كما كتشوفوهم في اليوتيوب. هكا الفرق بيناتهم هي لا باز. هنا قتلنا واحد الخيول اللي ما عجبيناش، خدينا 13 3 11 عاوتاني دوبل اكس فيها جوج ربعوات اي لي بونيس 3. هنا كاين لي بونيس وكاين دي زوطر مع الاخوان. هنا كون كانت حطات الاكس هنا بلاصه الأونز رجعنا هنا غيكون لورد. هادي هي الفرصه اللي كنقلبوا عليها. صراحه عطيت لي فور بزاف في هاد الكينتي، داكشي علاش خرجنا في لو جو. دونك ملي كتلعب دوبل اكس كتقلب على المسوقر، سوا يدير 5 سوا 4 سوا في مكان، خصك 3 النويمرات ديالك اللي هما مسوقرين. بالنسبه جروب ديال اليوتيوب دونك في 48 درهم بونيس كات بصحة وهنيئا لك تانتا. دونك كل وجهدو في اللعب وكل وكيفاش كيلعب. كما كنقول للناس اللي كيطلبوا الاشتراك كنقول لهم راه اللي كيلعب 1000 درهم ماشي هو اللي كيلعب 2000، واللي كيلعب 3000 ماشي هو اللي كيلعب 1000. وهي غادا زيد الماء زيد كيك وزيد لا شونس ديال الخلاص. هادشي اللي كاين، يعني مول 90 درهم يقدر ياخد بونيس، ومول 600 700 ألف درهم يقدر يسد الكينتي. سهلة ماهلة، يعني فلوس كتكمل اللعب. حيت كما قلت لكم الاخوان حنا ما كنعلموش عليها، حنا كنعطيو واحد الطاقة اضافية ثم اضافية. كنشوفوا مجموعة ديال الخيول اللي عندهم علاقة باغ اكزومبل مع هاد الخيول اللي جاريين هنايا 14، كتلقاو اللي عندهم علاقة معهم واحد 500 عاود حتى الكتر. كتصفي كتشوف لي كاتيجوري مع من جاريين بليس الكرونو بليس هادي، وليسونسيال تجبد العود الممتاز، ماشي درايفر شيفور هذا دايو فلان هذا ما دايو فلان. كما شفتو معنا شحال من مره قتلنا بازير قتلنا نيفار قتلنا رافان وما كيتعلقوش ملي كنقتلهم في خطره. اما ملي كنحطهم في اتونسيون راه كتبقى عنده، يعني كيكون عنده عود موين كيقدر يكمل به الشافور يدفعو للسانكيام ولا كاتريام بلاص. هذا اللي كاين الاخوان، وملي كنقتلوهم راه كيموتو ديما. دونك اون كومونس نوتر كينتي افيك لان به الغرض ديال غدا افيك لو نيميرو 1 سي مارتن دي بوا. قبل ما نكتب هادي غنخلي لكم النمرة د الواتساب مرة وحدة اخرى اللي عنده علاقة بالاشتراك. مرحبا به 97 7 71 12 97 88. دونك هاد الواتساب راه كنجاوب كلشي اللي تاخرت عليه، راه يعاود يصيفط ميساج اخر باش يعاود يطلع لقدام ونجاوبوه. دونك كلشي كنجاوبوه. دونك هادي مشات هنا فين خصها تبقى النمرة 07 71 12. هادي ديال الواتساب 88 واتساب. دونك دابا نكومونسيو كينتي ديال غدا. صراحة ما صعيبش بزاف مي غادي نعطيو احسن ما عندنا. اون كومونس افيك مارتن دو بوا، عنده هي الزيروات هنا لونطرينور مال فيت لو درايفر سي كوب. كاين لا يقولك هذا عنده الزيروات ما نلعبوش. لا الاخوان بالنسبه ليا ديجا غالب الكات وغالب الان ومعروف. هاد مارتن دي بوا ما نقدرش نستغنى عليه، انا غدا نلعبو كطوكار. Et on continue avec le numéro 2, c'est CD
Donc l'entraîneur Jean-Michel Bazer, le driver c'est Congarde, déféré des 4, 4e descente et 6e, 0 et 3e. Pour moi كيبقى خاسر مع 1 و 13 ديجا غالب 9 ال 4. انا ما نقدرش نستغنى عليه في خطره مالغري في 2100 متر راه لا علاقه غادي نلعبو هنا في اتونسيون قدر يكحوز 5 بلاص. هنا غندير معكم مزيان غنعطيكم 3 نوامر هنا و 3 نوامر هنا. 6 نوامر اللي غنخلي فينالمون مي تاخدو منهم باز وتدخلوا هادو لي في اتونسيون بوسيبل يسلت شي واحد. Et on continue avec le numéro 3, c'est Eddie DVV, l'entraîneur Terry, le driver Christian Terry, déféré de 4, 8e, descensé premier, 6e, premier et deuxième. Donc malgré Khasar ma 6, le même cas ديال 2 غلبو هنا. Et on continue avec le numéro 4, Elena De Quattro, l'entraîneur Soleil, le jockey Franck Nevar, 4e montée, 2e et 4e, déféré de 4, spécialité في 2100 متر ديال Elena De Quattro كنعرفها مزيان مالغري خاسرة مع 1-8 في مسافة غير لوتوستار. في لوتوستار هما اللي بالزرق واللي ماشي اوتوستار بالكحل باش تشدو معايا الريتم دو لا كورس. كتبقى غالبة 7 8 et 9 pour moi Elena De Quattro favori غدا. Et on continue avec le numéro 5 Always Ek, l'entraîneur Gossiadoro, le jockey Eric Raffin, le driver premier 8e premier et 2e distance et 2e. pour moi خسر مع 13 وغالب 13 فلوتوستار ملي خسر مع 13 كان 13 توكار. donc pour moi 5 favori هنا. Et on continue avec le numéro 6, c'est Eastwood Park, l'entraîneur Guillard, le jockey Tony Le Beller, 5e, 4e, distance 2e, premier et 3e في la musique ديالو déféré هاد العود. دونك كيبقى دونك هاد 6 بالنسبة عنده 5e 4e distance 2e premier et 3e. بالنسبة لا فورم ما عندي ما نقول مي خاسر معنا في 12 وغالب 14 9 و 12. انا غناخدو ك اتونسيون هنايا 6 مع 3 بالنسبة ليا ماشي شي عاود محل ثقة مي تخسر عليه 12 درهم. Et on continue avec le numéro 7, c'est Freeman, l'entraîneur LCL la Brevard, le driver Alexia Brevard, 5e, 7e, distance 2e et 7e. donc Freeman كيبقى خاسر مع 4 فلوتوستار ومع 13 مسافة أخرى مي بور موا راه يقدر يدير ان بتي بلاص ديالو في الكينتي ولهذا غناخدو ك توكار. Et on continue avec le numéro 8, c'est Elliott Domber, l'entraîneur Plan Chenon, le driver c'est David Thomas, distance 3e, 2e, 3e et 7e. pour moi le 8 خاسر مع 9-4 وغالب 9-4 مي مع ال 4 فلوتوستار وهادي ماشي فلوتوستار. pour moi غادي نلعب هاد ال 8 ك اوتسايدر هنا شونجمون جوكي كان كيدي أليكسيا بريفارد غدا دافيد تومان يقدر يفاجئ به. Et on continue avec le numéro 9, Etchot Jocelyn, donc la famille Jocelyn, l'entraîneur Bredo, le jockey le bourgeois, 7e, 7e, premier, 3e, 2e, premier, 5e, 2e, 2e. donc 2700 متر ما عندي ما نقول غدا فلوتوستار خسر مع الكات بوحدو وغالب 14 وهنا في مسافات أخرى خسر مع جوج 8 وغالب 8 ولهذا 9 بالنسبة ليا مزيان يتلعب وغادي ناخدو هنا يقدر يفاجئ لا كورس. Et on continue avec le numéro 10 Roquetier, donc l'entraîneur Westlam, le driver Gelormini, 8e premier 8e 2e 5e et 2e. اليوم هو اللي خدمكم طوكار غدا داي روكيتيلي عاود هنا زبط ما خسر مع حتى شي واحد دقيقة 11 0 عنده. دونك بور موا 10
غادي ناخدو هنا كتوكار. Et on continue avec le numéro 11, c'est Forever Speed. L'entraîneur Rafistan, le même entraîneur, le même driver, كيبقى عاود دير المونتي رونطري 84 يوم ما جرى. Donc automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 12, c'est Vagabondo. L'entraîneur Ménopole, le jockey Anthony Barrière, 8e, distancé 4e, distancé 2e et distancé. Donc pour moi, Tarda, Khasrma 6 ou Ghalb 6, c'est mort. Et on continue avec le numéro 13, Al Capone Steka, l'entraîneur Soleil, le jockey Lagadec, déféré de 4, mal de 6 ans, 7e, distancé 6e, premier, 5e, 5e et 4e. Donc 13 qui prend Khasrma 5, Flotostar, déjà Ghalbou Flotostar. Ou Ghalb Jouj ou Sba, pour moi, attention, 13 غدا. Et on continue avec le numéro 14 terminé à Quinté. C'est Vlad Deronco, l'entraîneur LCL Abrevard, le driver Léo Abrevard, déféré de 4, deuxième, distancé, deuxième, distancé, troisième. Abrevard, عنده 7 و عنده 14 كيبقى خاسر مع 6-9 فلوتوستار وغالب و 9 اوترو كورس. ما نقولش لكم قتلوه في خطرة وغنجيبو هنا اتونسيون. كاكا الاخوان راه 6 نويمرات بقاو عليهم علامات استفهام و7 خارج النطاق. بالنسبة للستة اللي عجبوني انا غنحطهم ديالي. دونك غناخد هنا 5 وغناخد الكات وغناخد الاس 5 4 اس اي غنزيد معاهم 7 فريمان هنايا وغنزيد معاهم روكيتي اللي هو 10 اي العود الاخر هو لو 8 هنا. دونك هادي برونو اونلي كينتي دو سي شوفو. بالنسبة لهاد اتونسيون هادو راه كلهم خيول ممتازة هنايا. وهذا تاهو منساوش اللي غياخد باز من لهنا ويلعب. بقى نقول لكم كان معكم جروب اونلي كين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت ميرسي والله يعاونكم الاخوان.